ازيكم يا حبايب قلبي يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب دايما كده تكونوا بخير على طول وفي احسن حال. النهارده هنعمل مع بعض صينيه المعمر بالفراخ بطريقه فظيعه حلوه جدا وسهله. انا على فكره اول مره اجربه، طعمه حلو جدا. اتمنى بقى اللي يعني ايه كلكم تجربوه بالخطوات اللي انا هعملها دي. معايا هنا فرخه اهيت ومعايا لبن، لتر لبن. حطيت يعني كيلو وربع كده لبن. وهنا رز. بصراحه انا معرفش الرز قد ايه الصراحه. بس هو يعني كان اللبن مظبوط عليه يعني وكان حلو جدا. هعمل بقى ايه الاول عشان ما احطش الفراخ نية في قلب المعمر. بديها تشويحة كده بس اللي هي تنشف. احط بقى مكعب زبدة فيها. اهم حاجة يا حبايب قلبي كلكم تصلوا على النبي كتير، عليه افضل الصلاة والسلام. على فكرة كنت واقفة انا كتمت الصوت، كان يوسف بقى عمال ينكف فيا وكده وعمالين بقى ننكف في بعض احنا الاتنين. ولو عايزين فيديوهات ليوسف قولوا لي اعمله. انا عمالة اصلا بتحايل عليه اللي هو يعني يطلع معايا تاني، بس هو برضك بحكم شغله هو بيسافر وكده ما بيقعدش هنا كتير. فساعة ما يجي بقى اقوم جايباه على طول. لو عايزيننا نعمل اي حاجة كوميدي نعمل، اعمل في مقالب اللي انتوا عايزينه قولوا عليه وانا اعمله لكم. احنا بقى لازم نستغله بقى، هو بيجي لنا يومين نستغله في اليومين دول. هو بيجي لي منين؟ مش متجوز عليا متجوز على العربية. هو بيسافر وبيجي يعني. هنا بقى رشة فلفل اسمر كده، وبرضك احط رشة ملح. دلوقتي ده يوسف كان واقف قدامي وكنا ميتين على نفسنا من الضحك بقى، وكنت عايز اسيب الصوت بس كان دوشة بقى عياله ومش عارفة ايه، فكان الموضوع كان صعب عليه. الحلة كانت ضيقة، كنت المفروض اعملها في صينية كبيرة شوية، بس يوسف بقى كده كانت الحلة هتقع عليا. انت بقى بشوحها في صينية كبيرة، حلة كبيرة كده. انا كان يوسف لبخني ومش عارفة ايه فدي اللي جبتها كده وما كنتش يعني مركزة اوي. اتمنى بقى ان كل حبايبي يشتركوا لي في القناة ويفعلوا الجرس عشان يوصلوا كل جديد. حط لي بقى لايكات كتير كده. انا بلاقي مشاهدات كتير قوي وما في يعني، مش كتير قوي يعني كده مقفره. بلاقي مشاهدات حلوه واللايكات يعني مشاهدات عندي معديه ال200 و1000. والاقي اللايكات صغيره خالص والكومنتات. فحبايب قلب كل اللي يشوف الفيديو يعني فضلا وليس امرا اشتركوا لي في القناه وفعلوا لي الجرس، وحطوا لايك كمان بقى لاختكم. وشوفوا انتوا عايزين ايه تاني وانا اعمله لكم يا حبايب قلبي. انا بقى حطيت الرز، وده لبن، كان لبن بقري، وهحط الوقت عليه لبن جاموسي. ومحمد ويزن كده لو عايزين نعمل لهم الحركات اللي هما بيعملوها فيا، لو عايزين نصور لكم كده اصور لكم. انا كنت حطيت رتل لبن وحبة مية، وكمان هحط شوية كمان هحط شوية لبن كمان. ما تستكتروش الرز كان كتير اصلا يعني. حطيت كده كوباية كوباية مية. انا كنت بحط لبن الجاموس اهوت. حطيت كوباية مية على لتر لبن، وده يجي ربع كيلو لبن برضه. كنت بنزل كده بقى القشطة بتاعته. كنت هقول ايه، مش فاكرة انا حطيت الملح معاكم ولا لا. لو ما حطيتش هحطه تاني. اللي انا كنت بشيله دوت كانت ايه، اللهم صل على النبي نسيت والله. دوت لبن ده لبن ايه،
دي اسمها ايه، زبدة. كنت مسيحة زبدة لسه وحطيت بقى. كنت بقول لكم في الحتة دي كتري على قد ما تقدري ما تستخسريش في نفسك حاجة. وكان لو في قشطة بقى حطي قشطة، بس انا ما كانش عندي قشطة بصراحة. انا حطيت ملح، زودت كمان شوية ملح لانها كانت دلع. زودت كمان شوية ملح صغيرين كده. اروح بقى اجيب الفراخ بقى القمر. لو عندك قشطة عندك زبادي حط عليها، انا ما كانش عندي بصراحة ولا ده ولا ده. انا لحد وانا داخلة المطبخ انا ما كنتش عارفة انا هعمل ايه. انا بقى كنت شوحت الفراخ. على فكرة انا اصلا مش من النوع اللي بحب اي البان ولا ليا في اللبن خالص. ولا بعمل اصلا الرز المعمر ده، بس لقيت نفسي عايزة اجربه. ماما كانت عندي وكانت بتكلمني عليه وكده، اللي هو طعمه حلو وبالفراخ بقى او بالحمام او بالبط او كده. فانا بصراحة اتحمست ان انا اعمله. وانا بصراحة ندمت ان انا ما كنتش بعمله قبل كده. جميل. ده بقى كان في الفرن. انا بولع الاول الشواية اللي هو ياخد الوش كده. الوش اصلا يعني الوش اللي بقى معمر من فوق دوت مش هيتعمل الا لما يكون ايه مولع الشوايه الاول، ويكون اللبن لسه كتير ما نشفش، ما الرز ما شربهوش. هنا بقى كنت خلصته. انا اسفه على المقطع دوت اللي هو ايه الكاميرا عامله كده، الدخان اللي كان طالع عامل كده. الفراخ كانت مستويه جدا والرز كمان، كانت الاكله بصراحه كانت جميله. حبايب قلبي بقى اشوفكم على خير ان شاء الله. مع السلامه.